رجال هو ما يمد ايده، بس يبيع كلينس. شلون الحجي؟ حبيبي. شلونك؟ والله الحمد لله. شو اخبارك؟ خيرات طيب. ان شاء الله زين. الحمد لله ونشكره. شلون الناس وياك، زينة؟ ها؟ زينة الناس وياك؟ الحمد لله. ما عندك شيء يعني؟ ما عندي شيء. الله يوفقك ان شاء الله الله. يبارك فيك يا كل عيالك. الله يسلمك. وردك الخير والعافية والستر ان شاء راكم الله. عليه مكان هنا دائما يقعد يم الجسر. اللي يحب يساعد، اللي يحب فد شيء يعطيه، هو رجال هو ما يمد ايده، بس يبيع كلينس. يعني شوف فكرة حلوه، اكو ناس لا والله دا تمد ايده، هو بالعكس ده يشتغل. اليوم احنا نقدر نشجع. يعني اللي يقدر. راجل. اي لا، اليوم انت ما دا تمد ايدك، انت خال كلينس، هاي حلوه، الناس هم تشجع. مكان ما تطل ما تعرفه، هنا الحج هم خال ان شاء كلينس. الله بخت فاطمة الزهراء. الله يسلمك، الحج مكان هنا على جسر المسيب، تقدرون تساعدوه باي شيء، هو عنده كلينس يبيع. يعني الفكرة حلوة انه اليوم نريد نشغله مثلا، هو هم جاب كلينس، تقدرون اي شيء اللي يطلع من عندكم تدخل. الله يوفق حج ان شاء الله. مشكورين عيون الله الحماديه. يسلمك، الله يسلمك. هلا خالد الورد.